السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دايما مع لي سوبر جلوبال ولا سوبر فاريابل. ان شاء الله هاد المرة غادي نشوفو لي سيسيون. لي سيسيون شنو هما لي سيسيون؟ دايرين بحال لي كوكيز تقريبا، كيمكننا اننا نستوكيو دي زانفورماسيون، سوف كو هاد المرة مغاديش نستوكيوهم دون ان فيشيي عند ليوتيليزاتور، انما غادي نستوكيوهم غير في لا ميموار ديال ليوتيليزاتور، في لا ميموار ديال بي اش بي باردون. و يمكننا عندنا الحق بحال لي كوكيز اننا نجبدوهم من اي بلاصه بغينا، من اي فيشي كنا فيه نقدروا نجبدو دوك لي زانفورماسيون. دابا هاد لي كوكي هاد لي سيسيون جينيرالمون هما اللي كنستعملوهم باش نخزنوا المعلومات الكونفيدونسيال نتاع لوتيليزاتور. اول حاجه حتى هي تقريبا بحال لي كوكيز، خصنا نديرو لها لينيسياليزاسيون، كنكريو واحد لو فريمون واحد لا سيسيون، عاد كنبقاو نستوكيو لي زانفورماسيون، سكيفي كتحتاج واحد لا فونكسيون اللي سميتها سيشن ستارت. هاد سيشن ستارت خاصها تكون قبل اي حاجه، بحال الهيدرز اللي شفناها المره اللي فاتت. حتى ديك الهيدرز درتها في الاول، كتكون قبل اي حاجه. سيشن ستارت كنديروها هنايا ديما في الاول. هذه سيون فونكسيون عادي كنكتبوها كما هي، سيشن ستارت، نفتحوا الاقواس نخليوهم هكا فارغين. يجينا نكتشفوا هنا فوالا سي ان بوليان كي فويد، يعني خاوي، فيه حتى شي حاجه، غير كنديروا لينيسياليزاسيون نتاع لي سيسيون. هاد سيشن ستارت خاصها تكون في كاع لي فيشيي اللي غادي نخدموا فيهم لي سيسيون. اي فيشي غادي نخدموا فيه لي سيسيون الا هو خص يكون عنده هاد السيشن ستارت في الاول ديالو، قبل اي حاجه، قبل اي كاركتير. خص هنا ما يكون حتى كاركتير، هنا اسباس ما خصوش يكون، الاسباس هو الثاني ما خصوش يكون، ديريكتومون نفتحوا بي اش بي سيشن ستارت. سي بون، هذه اول قضيه. لحد الان مازال ما عندنا والو في الصفحه، يلا درنا لينيسياليزاسيون تاع دوك لي فاريابل سيسيون. سي بون، دونك اون فوا كنديرو لها السيشن ستارت كنبقاو نكرياو، عندنا الحق اننا نكرياو لي سيسيون. سيسيون سي ان طابلو، تا هو الا بغينا نديرو له برينت ار بلوتو سيسيون سيشن. فوالا، حتى الان غادي يكون عندي ان طابلو فارغ لان مازال ما ستوكيت فيه حتى شي انفورماسيون. كيفاش كندير نستوكي لي انفورماسيون في لي سيسيون؟ كنكتب سيسيون وكنختار اي اندكس بغيتو، اي حاجه نكتبها هنايا. بغيت زعما مثلا نستوكي واحد لو نو، وكندير تساوي شي حاجه، نو مثلا بوين فيرغول على فان بيان سور. كنينيسياليزي لا سيسيون وكنستوكي في اي اندكس من هذوك لي سيسيون، كنكتب اي حاجه كنستوكي فيه واحد لا فالور عادي كيما شفنا في لي فاريابل. اي حاجه شفناها في لي فاريابل كتطبق هنايا، داكوغ. او ميم طون لي فاريابل و لي زاري، دونك فوالا كندير هنا هكا. شنو هادي؟ حيدت البرنت، هادي نرجع مثلا صافي. دابا غير هاد لينيسياليزاسيون اللي كتكون في الاول، اما هادي ماشي مشكل تكون هنايا. دابا لاحظوا معايا مزيان، ستوكيت واحد السيسيون، غادي نمسحها، غادي ندير مثلا ايكو سيشن ديال نو بوين فيرغول اي نرافريشيو لاباج. شنو عطاني؟ شوفوا لاحظوا معايا مزيان شنو درت. انيسياليزيت السيسيون، هادي صافي، هادي هدرت عليها، هادي نساها هاد المره. درت واحد لا فاريابل، واحد الاري ديال لي سيسيون، ياك ديال لي سيسيون، ستوكيت فيه واحد لا فالور. اختاريت لاندكس سميتو نو، هو اللي جبدتو هنايا. ستوكيت واحد لا فالور، غافريشيت لاباج ورجعت ومسحت هذيك السيسيون ودرت لها ايكو. دابا هاد ايكو مين جابت لي هاد السيسيون؟ ماشي بحال لي فاريابل. دابا لاحظوا معايا اون فاريابل اللي درت لها اكس تساوي 3، ايكو اكس غادي تبين لي 3. بون غادي تبينها لي هنا حدا السميه 3 ياك، ولكن
الا حيدت هاد الاكس بحال اللي درت دابا مع لي سيسيون ودرت ايكو، لاحظوا معايا غادي يعطيني انديفينايت الفاريابل ما كايناش. ولكن هنا واخا حيدت انا لي سيس هذيك السيسيون عطاني لا فالور ديالها. علاش؟ لان هاد لا سيسيون ستوكات دابا في لا ميموار نتاع بي اش بي. دابا هذيك لانفورماسيون راها مستوكي عندي في بي اش بي، نقدر دابا نجبدها من اي بلاصه بغيت. il suffit انني نستوكيها مره واحده، انني نديفينيها مره واحده و ابخي نجبدها من اي بلاصه بغيت من اي باج. نعطيكم مثلا الدليل القاطع اننا غادي نكريي واحد الباج وحده اخرى اللي غادي نسميوها زوج.php test.php، نسميوها اي حاجه. نسوبريمي هادشي كامل، غادي نخلي غير بي اش بي. ما عرفتش علاش ديما كيعطيني هذه هنايا النوت باد وما يدير. غادي نمشي ندير ايكو ديالاش ديال سيسيون، ولكن نسيت واحد الحاجه. شنو خصني ندير؟ سيشن ستارت. بون غادي نخليها بلا سيشن ستارت، غادي نشوف شنو غادي يعطيني. نمشيو لزوج بوان بي اش بي، عطاني undefined variable دو تيب نوتيس. ياك نوتيس هي اخف درجه. دونك كنديرو سيشن غير مينيسكيل ماشي مشكل، جو بونس سيليكسيون مينيسكيل. سيشن ستارت اكtualiser جاب لي السميه ديالي، الوغ كو يعني ما درت يعني هاد لا فاريابل ما ستوكيتهاش هنايا عند دابا، وانما ستوكيتها في واحد لاباج وحده اخرى اللي كان سميتها index.php وريكوبيريتها في لاباج جوج.php. فهمتوا معايا لا باز تاع لي سيسيون؟ دونك فوالا. ابخي مثلا غادي نديرو واحد لا بتيت ابليكاسيون. جو بونس انكم فهمتوا لا باز. بنفس الطريقه اللي شفنا بها لي كوكيز شفناها بلي فورم، غادي نديرو واحد لو بوتي فورمولير اللي فيه مثلا بلا ما نكثرو غادي نديرو انبوت اللي النيم ديالو تيب غادي يكون اوتوماتيكمون تكست. النيم ديالو مثلا نو فوالا، والانبوت واحد اخر تيب سبميت غادي نرجعو لاندكس.php. صافي هادشي ما بغيتي هذا كنكليكي كيصيفط لي. بون غادي نرجعها ميثود نوع شويه، نرجعو لا ميثود بوست. داكوغ تري بيان لا ميثود بوست سكي في كو لاحظوا معايا مزيان. هنا غادي ندير لي فيريفيكاسيون ديالي if set post ديال نو. غادي نخدم لي كوموند ديالي if set post ديال نو. هادي باقي في بلاصتها ياك مزيان. سكي في كو غادي نصايب مثلا واحد لا سيسيون، نقول له سيسيون كنختار اي سميه نخليوها نو باش يكرازي السميه اللي فاتت نو. فوالا باش يكرازي هذيك اللي فاتت تساوي شنو؟ تساوي بوست ديال نو. هاد بوست ديال نو غادي ندير لها مثلا لا فونكسيون html special cars. فوالا باردون html special cars. دونك فوالا سكيف غادي اكtualiser. دونك اون فوا غادي نصيفط كيشوف واش اي7. حنا قلنا له شوف لي واش اي7، ما قلنا له شوف لي واش خاويه ولا عامره، قلنا له شوف غير واش اي7. دونك نمشيو نريكوبيروها مثلا في زوج بوان بي اش بي. شنو غادي يعطيني؟ غادي يعطيني فارغه، شي حاجه خاويه ياك، لانني صيفط لو فورمولير صيفطو خاوي. سكيفي اكرازا هاد لاندكس، هاد لاندكس اللي كان في السيسيون اكرازاه رجعوا لي خاوي. سكيفي كو غادي ندير مثلا هنا جلال كنصيفط. الا مشيت لجوج بوان بي اش بي شنو غادي نلقى جلال. شنو وقع دابا؟
صيفطنا بالفورمولا بلا ميثود بوست، ريكوبيرينا هنايا، ستوكينا في لا سيسيون في الاندكس نو ياك. السيسيون قلنا كنقدر نجبدها من اي باج كنا فيها. مشيت لاباج جوج بوان بي اش بي، انيسياليزيت السيسيون، ريكوبيريتها هنايا تو سامبلومون. ما كان حتى شي حاجه زعما غير اعتياديه. غادي نرجع للاندكس. دابا شنو غادي نديرو واحد لو بيتي اكزومبل نتاع كونيكسيون دي كونيكسيون. مثلا عندي هنا ان نود نرجعها، هاد لو نود نرجعها بسيدو. غادي ندير مثلا واحد البليس هولدر. عارفين شنو هو البليس هولدر؟ شفناه المره اللي فاتت. بسيدو كيزيد لي غير واحد السميه ديال غادي ندير هنا بار مو دو باس. مو دو باس تري بيان بلا ميثود بوست. دابا شنو عندي؟ بليس هولدر هو اللي كيزيد لي هاد البسيدو مو دو باس اللي داخل في الانبوت. بسيدو مو دو باس فوالا فاليدي. غادي نمشي نريكوبيريهم هنايا. غادي نقول له مثلا if and if. غادي نقول له شوف لي واش is set ديال بوست. مثلا نخليها هكا بوست اون جينيرال، يعني شي حاجه تصيفطات. شوف لي واش كاينه شي حاجه تصيفطات. الا كانت شي حاجه تصيفطات ندخلو هنايا ونبداو عاوتاني لي فيريفيكاسيون واحد اخرين. غادي تشوف لي عاوتاني واش if ديال مثلا بوست. بون الا كانت شي حاجه تصيفطات غادي نريكوبيريهم هنايا. صيفطات شي حاجه عندي جوج حوايج غادي يدخلوا، هي بسيدو و مو دو باس اللي ندير لها غير باس. كنفيريفي كما العاده، كنشوف واش لو بوست ديال مو دو باس هنا راني مسميها مو دو باس. كنجيب هادي نتاع النيم هي اللي كتكون في البوست. شوف لي واش مو دو باس. هاد المره ما غاديش نشوف واش إيسات حيت ديجا فيريفيتها هنايا واش إيسات، يعني راها كاينه. هاد المره في لا فيريفيكاسيون نشوف واش تخالف النيل، واش كتساوي يعني شي حاجه من غير النيل، يعني نشوف واش راها عامره. الا كانت عامره غادي تستوكيها لي ب HTML سبيشال كارز. غادي نجيبو هادي تري بيان. ما كانتش غادي تخليها نيل. بون المره اللي فاتت ما درناهاش بهذه الطريقه في لي كوكيز فاش شفنا داك الفورمولا. جو بونس هاد اللعيبه احسن. كنفيريفيو في الاول واش إيسات ولا إيسنات سات. كانت مزيانه، انا تصيفط لنا شي حاجه كنفيريفيو واش نيل ولا با نيل. داكوغ لا ميم شوز مع بسيدو نبدلو غير السميه. تري بيان. راح دابا ريكيبيريناو if pseudo and pass. الا كانوا بجوجهم كيساويو شي حاجه من غير النيل. تري بيان. كنشوفو داكوغ. دابا كنشوفو لا سيسيون، كنزيدو لا سيسيون. صافي دابا فيريفينا كلشي. كنكريو واحد لا سيسيون بالسميه ديال ليوتيليزاتور. هادي كتكون في يعني ماشي في باسي واحد اخر. الا مشيت لباسي واحد اخر غادي يكون عنده لي فالور ديالو هو، يعني ماشي كرييت سيسيون اللي تستوكالي في السيرفر، يعني اي واحد يقدر يجبد هاد لا سيسيون، بينما كل واحد عنده لا سيسيون ديالو بوحدها. بون غادي ندير مثلا بسيدو اللي فيه لو بسيدو لا فاريابل لو بسيدو، وعندي واحد لو مو دو باس فيه المو دو باس. حتى دابا مزيان. غادي ندير غافريشير، ندير هنا 6 و7 6. داكوغ دونك جو بونس كاين مشكل هنايا.
بون فوالا نفيريفيو مثلا واش البسادو دخل واش المو دو باس دخل واخا ماشي مشكل نشوفوهم بزوج اند لا هنا اس7 الا بغينا نديرو فيها بليزيور فاريابل كنديرو هكا كنديرو فاصيلو فوالا اس7 يشوف لنا البسادو ويشوف لنا المو دو باس سي بون ماشي مشكل دونك فوالا دونك البسادو مثلا غادي ندير سميتي جلال مو دو باس 1 2 3 بون المو دو باس كان خصني ندير لو دو تيب كان خصني نبدل لو تيب ما نديروش تيب تكست انما تيب باسورد تيب باسورد فوالا سكي في جلال و لو مو دو باس 2 3 فوالا فاليدي دابا شنو وقع صافي دابا نورمالمون تكرياو لي سيسيون ديالي الا جيت هنا درت مثلا ايكو ديال هاد لا سيسيون هادي ديال باس سوا غادي نديرها ايكو في هاد لاباج ولا في شي باج وحده اخرى غادي تبان لي 1 2 3 4 سي بون دابا لاحظوا معايا شنو غادي ندير دابا هاديك هادي سابميت مثلا كون سميناها كونيكسيون ياك كونيكسيون باش يتكونيكتا لوتيليزاتور دونك اون فوا دي تكونيكتا شنو غادي نديرو في البي اش بي مثلا هو عندنا البي اش بي غادي ندير اف فوالا اف اس7 ديالاش انا دابا شنو باغي ندير هاد لو فورمولير اون فوا لوتيليزاتور يتكونيكتا ما يبقاش يبان لي وانما بلاصه هاد لو فورمولير غادي يبان لي ان بوطون دي كونيكسيون دونك غادي نفيريفي واش لوتيليزاتور تكونيكتا الا كان مكونيكتي اف اس7 هادي سوا هادي سوا باس سوا بسيدو يعني بجوج كيتكرياو اون ميم طون دونك نفيريفي وحده فيهم مثلا الا كان المود دو باس يعني بلي لوتيليزاتور راه مكونيكتي الا كان لو مود دو باس الا كان لوتيليزاتور مكونيكتي غادي ندير مثلا هنا اند ولا هنا else ياك هنا اند if كاين في دي سيرفور اللي واخا نحيد بي اش بي كي هادي بوحدها كتخدم ولكن من الافضل نديرو بي اش بي حيت كاين دوطخ سيرفور اللي ما فيهمش هاد اللعيبه حنا في اللوكال نقدروا نكونفيغوريوها في هنايا جو بونس كنديرو بي اش بي اكس configuration short open tags هذه short open tags باش الا بغيت واخا نحيد هاد بي اش بي كتخدم ولكن انا ديما كنفضل بي اش دونك فوالا هنا غادي ندير واحد لو بوطون كونيكسيون مثلا غادي نديرو عباره عن ليان نسميه دي كونيكسيون اش غادي دير غادي تصيفطني لواحد لاباج سميتها déconnexion.php نعاودو الا كان لوتيليزاتور مكونيكتي يعني اف اس7 يعني اف هاد لا سيسيون كاينه غادي تبين لي ان بوطون ما كانتش كاينه يعني else غادي تبين لي لو فورمولير مزيان حتى دابا نمشيو نغافريشيسيو دابا شنو خص يبان لي لو بوطون باسكو راني مكونيكتي دابا راني مكونيكتي ديكونيكسيون ياك اون فوا نكليك في ديكونيكسيون يديني لاباج ديكونيكسيون اللي مازال ما كرييناهاش غادي نمشيو نكرييو هاد لاباج ديكونيكسيون غادي نديروها غير في هادي يلا ديكونيكسيون نفتحوها نموديفيوها الا كليكا لوتيليزاتور على ديكونيكسيون شنو خاص يوقع خاص نحيدو له لا سيسيون doit être détruite فوالا هاد لا سيشن ستارت ديما مخلينها هاد سيشن ستارت هي اللي كتحكم في لا سيسيون قلنا اي باج غادي نخدمو فيها لي سيسيون خص تكون فيها سيشن ستارت مزيان. انا ما بغيتش ندير ايكون تاع سيسيون، بغيت لا سيسيون ديترويزيها. كاينه واحد لا فونكسيون سبيسيال سميتها سيشن ديستروي. هاد سيشن ديستروي كديترويزي كاع لا سيسيون.
مزيان. يعني بلغه واحده اخرى غادي نديكونيكتي ليوتيليزاتور. اون فوا ليوتيليزاتور كيدخل لهاد لاباج ديكونيكسيون بوان بي اش بي، كاع هادوك لي سيسيون اللي عمرناهم له اللي راهم ستوكين عنده دابا هادي يتمسحوا. فوالا دونك نرجع للاندكس مثلا، غادي نلقى لو بوطون دي كونيكسيون. اون فوا غادي نكليكي فيه فوالا صفحه بيضاء. نورمالمون مثلا انا غادي ندير شي هي بلا ما ندير غوتور، نورمالمون غادي نديرها بالغو ديريكسيون. لاحظوا معايا مزيان. دابا غادي نديرها غير مانيوالمون، نديرها مثلا دابا غير مانيوالمون بعدا باش نفهم. شوفوا شنو وقع، لو فورمولي غرجع لي حيت دابا مانيش مكونيكتي، ما بقيتش مكونيكتي، ديكونيكتات لي سيسيون تمسحوا. دابا الا بغيت نكريا شي سيسيون وحده اخرى خصني نتكونيكتا بشي حاجه وحده اخرى. هي بيان سور الكونيكسيون ماديش تكون باي سميه وباي مود دو باس حيت مازال ما درناش ليطاب دو فيريفيكاسيون، غادي نديروها دابا. غير هي دابا غير باش نفهمو نخليو داكشي بازيك. مثلا نختار اي سميه مثلا يوسف مود دو باس تيست كونيكسيون، هاني تكونيكتات. بنفس الطريقه كرون كيقول لي واش تونغيستري مود دو باس، نقول له لا. بغيت نديكونيكتا نكليكي في ديكونيكسيون. مزيان. دابا انا في هاد ليطاب نتاع ديكونيكسيون ما بغيتش ليوتيليزاتور انه يرجع مارش اريير، بغيت اوتوماتيكمون تكون واحد لا ريديريكسيون راح شفناهم المره اللي فاتت كنديروهم بالهيدر لوكيشن دو بوين، نرجعوا لاندكس بوين بي اش بي. دونك هذيك ليطاب نتاع ديكونيكسيون غادي تكون فرمشه تعين لا سيسيون انيسياليزا، لا سيسيون ديترويزا، و الهيدر ديريكتومون نديرو ريديريكسيون. سكي في اون فوا غادي يدخل لاباج يرجع لاباج اندكس. نعاودو مثلا غادي نتكونيكتا، غادي نديكونيكتا. صايبو ساهله ماهله ما كانش شي حاجه. دابا غادي نديرو ليطاب نتاع لا فيريفيكاسيون تاع المود دو باس. هي لي مود دو باس نورمالمون كيكونوا مستوكين في لاباز دو دوني، وكنفيريفيو السميه والمود دو باس في لاباز دو دوني، نشوفوا واش كاينين فريمون ولا ما كاينش، واش السميه مطابقه للمود دو باس. كانت مطابقه للمود دو باس كان ندخلو ليوتيليزاتور وكنصايبو له لي سيسيون ديالو. مفهوم؟ دابا مازال ما شفناش حنا لي باز دو دوني، دونك غادي نديروها غير مانيوالمون. سكي فيك غادي نشوف واش لي بوست كاينين، يعني لو فورمولير تونفويا. اون فوا غادي تونفويا غادي نزيدو واحد لا كونديسيون وحده اخرى، غادي نقولو له واش بوست بسيدو يساوي مثلا جلال بالجي ماجيسكول، كانت جي مينيسكول ما يقبلهاش، اند لو مو دو باس مثلا يساوي 1 2 3. الا كانت شي حاجه من غير هادشي راه ماشي يقبلها. غادي نديرو له مثلا نديرو else جوج ديال النقاط and if point virgule else نديرو له ايكو pseudo او mot de passe erroné. هكا فوالا. ولكن غادي نرجعو للمشكل. هادي بقى يبان لي هاد هداك لاغا غتبقى تبان لي ديما في الاول. كيفاك هادي ندخلوها هنايا if ياك هنا else هنا and if. هادي نطلعوها لهنا، هاد الالس نحيدوها نديرو هنا غير and if فوالا. وهادي نرجعوها هنايا. غادي يفيريفي لنا واش كاين الفورمولير تونفويا مزيان، يشوف لنا واش لي دوني هما هادوك، واش بسيدو يساوي جلال، واش مود دو باس يساوي 1 2 3. ما كانش داكشي هو هذاك، كنديرو واحد الايكو. كان داكشي صحيح كنكرييو لي سيسيون. سي بون. دونك اكسياليزيو. الا مثلا درت شي حاجه هكا يقول لي مود بسيدو مود باس ايروني. درت جلال 1 2 3 كونيكسيون
فوالا راني تكونيكتيت كيخرج لي لو بوطون ديكونيكسيون. تري بيان مزيان مانيفيك. غير باش نرجعوا لهذيك اللي قلت لكم قبيله بان هادو سون دي فاريابل شي شويه سبيسيال، يعني ماشي هاد لا فاريابل اللي كنشوفها انا هو اللي هادي يشوفها ليوتيليزور واحد اخر. فهمتوا؟ دابا مثلا غادي نصايب واحد فوالا غادي نفتح واحد النافيغاتور واحد اخر. دابا هذا سيت نافيغاتور وهذا سيت نافيغاتور ياك. في جوجل كروم نقدر نصايب بليزيور تيب نتاع النافيغاتور كاينه هنا في البارامتر واقيلا. نقدر نصايب بليزيور نافيغاتور كيكونوا انديبوندون، كل واحد انديبوندون على الاخر. هو واخا جوجل كروم غير واحد ولكن واحد انديبوندون على الاخر. سكي فيك الا مشيت للوكال هوست مثلا ندخلوا للوكال هوست نمشيو بي اش بي. دابا انا هذا سي ان يوتيليزاتور ياك وهذا سي ان اوتر يوتيليزاتور. سكي في كو هذا راه مكونيكت، هذا راه مكونيكتي، هو لو بوطون دي كونيكسيون كاين، هذا مازال ما تكونيكتاش. فو فوايي يعني لي سيسيون تاع هذا بوحدهم و لي سيسيون تاع هذا بوحدهم. نفس الشيء الا كان ليوتيليزاتور، كل يوتيليزاتور في بيسي ديالو، كل يوتيليزاتور عنده النافيغاتور ديالو. يعني الا تكونيكتا هاد ليوتيليزاتور غادي يكون مكونيكتي ليه الراسو لي سيسيون اللي غادي يتكرياو يتكرياو ليه يتستوكاو في لا ميموار ديال بي اش بي فريمون، يعني في لا ميموار ديال بي اش بي. ولكن غادي يدير هو بي اش بي كيدير لا جيستيون تاع لي زيتيليزاتور. لي فاريابل نتاع هاد ليوتيليزاتور كيكونوا غير دياولو ليه بوحدو. مزيان. فوقاش كاين زوج ديال لي مانيير باش لوتيليزاتور بلوتو باش نحيدو له لي سيسيون. لا بروميير الاولى، القضيه الاولى الا بغى لوتيليزاتور يمسح لا سيسيون هي يكيتا لو نافيغاتور. فاش لوتيليزاتور يكيتا لو نافيغاتور مثلا شوفوا معايا دابا هذا راه خدام مزيان، هذا النافيغاتور هذا اللعيبه ديالنا تبقى خدامه مزيان. الا ما دخلتش جلال 1 2 3 غادي يقول لي نفس الشيء بسيدو مو دو باس ايروني. الا دخلت جلال 1 2 3 غادي تكونيكت. الا لوتيليزاتور كيتا لو نافيغاتور لا سيسيون تكون اوتوماتيكمون ديترويت. الا رجع لوتيليزاتور مثلا، الا رجع بون هادي كنخرجها بكونترول شيفت ان او لا نوفيل فenêtre نافيغاسيون بريفي. هاد نافيغاسيون بريفي تكون انديبوندونت على الاخرى. دونك اشاك فوا لوتيليزاتور كي سيبريمي كيبلع النافيغاتور ديالو الا لي سيسيون اللي متعلقين به هو كيتسيبريمو. مزيان. هادي لا ميثود الاولى اللي كتكون من الناحيه نتاع لي زوتيليزاتور الا بغاو هما يسيبريميو لي سيسيون. الناحيه الثانيه هي اللي شفناها عاد دابا، يعني من الجهه ديالنا الا بغينا نسيبريميو لي سيسيون ديال لوتيليزاتور كنديروا له واحد لو بوطون دي كونيكسيون. اون فوا كيكليكي فيه لي سيسيون كيتسيبريمو. سي بون. غير بالنسبه لي مود دو باس ما كنديرولهمش بهذه الطريقه، وانما كنجيبوهم من لاباز دو دوني تنوصلوا للمرحله ديال لاباز دو دوني وغادي نكتشفوا لا جيستيون ديال السميه والمود دو باس. مثلا الا بغينا مثلا ان يوتيليزاتور واخا يكيتي لو نافيغاتور ديالو يبقى مكونيكتي، بحال مثلا دابا غادي نتكونيكتا واخا نكيتي لو نافيغاتور نرجع لاباج غادي نبقى مكونيكتي، خصني نخدم لي كوكيز مثلا. دونك هنا داكشي هادي كاع داكشي اللي تعلمناه غادي ندخلوه مع بعضياتو. لاحظوا معايا مزيان. مثلا غادي نقولوا كوكي او ميم طون فاش غادي نكرييو لي سيسيون غادي نكرييو لي كوكيز. مثلا واحد لو كوكي اللي فيه بسيدو اللي غادي يكون هنا سميتو بسيدو ياك. نخليوه لا شنو راني كندير، لا غادي ندير سيت كوكي وانا مشيت مع الطريقه نتاع سميتو بسيدو فيه لا فالور بسيدو، يعني لو بسيدو نتاع لوتيليزاتور. اون فوا دي تكريانا لا سيسيون تاع لوتيليزاتور غادي نكريو او ميم طون معاها واحد لو كوكي ياك. هو دابا لو كوكي تكريا مزيان. خصنا نفكرو او ميم طون نكريو لو كوكي. الا بغى لوتيليزاتور يسيبريمي لي كوكي ديالو
كنجيو لهنا كنديرو سيت كوكي كنسوبريميو الوقيته اللي لوتيليزاتور يبغي يسوبريمي لا سيسيون خصنا نسوبريميو حتى الكوكي كنزيدو لها ناقص واحد و اون ميم طون نسوبريميو الكوكي حتى من لا ميموار نتاع بي اش بي نديرو له ان سيت كوكي ديال بسودو فوالا لو بسودو مشى مع لو كوكيز لو فيشي مشى تري بيان غادي نفيريفيو واحد القضيه هنايا الا كان ليوتيليزاتور مكونيكتي بينو له دي كونيكسيون دابا غادي نزيد ندخلو له حتى لو كوكي هنايا شنو غادي نقولوا له الا كان لو كوكي حتى هو كاين اند اف اي سيت لا انا ما غاديش نديرو اند انا نديرو اور سوا هذا فوالا باش نفهمكم فوالا كنجيبو هادي كنديرو اور يعني سوا هذا سوا هذاك الا كان عندنا اولا السات ديال الكوكي الا كان عندنا لا سيسيون فتبارك الله راه مكونيكتي كان عندنا الكوكيز فتبارك الله راه مكونيكتي بلغه اخرى فاش غادي نتكونيكتا جلال 1 2 3 هاني مكونيكتي دابا تكريات لي لا سيسيون هاني مكونيكتي و تكريات لي لي كوكيز بجوج الكوكيز ولا سيسيون نقدر نجيبهم من اي صفحه بغيت الكوكي ها هو انسبكتي ليليمون نمشيو لغوسورس كوكيز لوكال هوست ها هو لو كوكي ومازال عندي لو كوكي ديال المره اللي فاتت هادي بي اش بي نتاع السيسيون كيديروا فيها دي فالور بحال هكا كريبتي مقدروش نعرفهم دونك عندي لو كوكي بسودو اللي هو جلال مزيان دابا جو في كيتي لو نافيغاتور ها هو لو نافيغاتور ديالي جو في لو كيتي ياك نولي نفتح لو نافيغاتور هي دابا فاش كيتيت لو نافيغاتور شكون اللي تسوبريمو غير لي سيسيون لو كوكي مازال محافظ على المكان ديالو غادي ندخلو مثلا لوكال هوست بي اش بي خاصني نلقى نورمالمون دي كونيكسيون ماشي فورمولير فوالا دونك شي حاجه وقعات قلنا له يا اما يكون لا سيسيون يا اما لو كوكي بسودو داكور جو بونس فهمت شنو وقع حيت فوالا لو كوكي ديالي مشى نورمالمون كان خصني ندير لواحد كان خصني ندير تايم كان خصني نكريير الوقت نقول له مثلا 60 دقيقه هي دقيقه فوا 60 ساعه بلوتو ساعه وحده فوا 24 هو نهار مثلا نديرو حنا نهار واحد ولا نخليها 7 ايام كان خصني ندير لو طون خصني نقول له ميت اكسبير على 7 ايام ولا لا حيت جو بونس الا خليتها بحال هكا غادي تاكسبيرا في الوقيته اللي غادي فيرمي لوتيليزاتور لو نافيغاتور بون جو مي سوي ترومبي هنايا ماشي مشكل ندي هنا ندير جلال مثلا السميه والمود دو باس اللي هو 1 2 3 اون فوا غادي نتكونيكطا غادي كريي لي لو كوكي مع لا ديوري اللي هي 7 ايام فوالا غادي يكمل حتى 12 ماي اون فوا غادي نخرج من هاد النافيغاتور ونرجع نفتحو وندخل لوكال هوست فوالا اون فوا كندخل لوكال هوست خصو يبان لي دي كونيكسيون لي سيسيون ديترويزا ولكن الكوكي مازال هنا دونك فوالا جيسبر انكم تكونوا فهمتوا حتى المره الجايه ونكملوا نشوفوا شحال جديده ان شاء الله مع السلامه.